هذا عرض ذهبي ابيك تركز معاي فيه. لما تاخذ لك 40 تولة دهن عود براكين، ذيك الريحة الفواحة اذا حطيتها على يدينك البعيد يشم عليك، واستمرارية شيء مخيف على الاخر. والتولة الواحدة تطلع لك 15 دينار كويتي، والشحن من تايلاند تدفع له بس 10 دنانير. تبي تاخذ لك 50 تولة دهن عود براكين، اطلع لك الشحن مجاني، وشرط لازم توصل لك شهادة CITES باسم الشركة، والأوراق كاملة توصل لك معاها، وختم الشركة لازم يكون موجود. هذا عرض أنا أقول لك لحق عليه، لحق جماعة الخير، مجرد أيام وينتهي هذا العرض، وتصير أنت المستحوذ في فترة رمضان بالكامل، لأن هذا النوع ما راح أبيعه بهالطريقة هذه. لحق، أنا أقول لك صراحة شيء من الآخر، عرض لا يفوتك.